السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، نتوما في صحة جيده. عواشركم مبروكه. غبرت عليكم ومبقيتش بنت مع ظروف، واحد الظروف صغيور، والحمد لله. اللي عنده عقله واللي عنده صحته يحمد الله ويشكره من كل شيء. اللي عنده العقل وعنده صحته الحمد لله. ان اللي واخا تخونك الصحة وبقى عندك العقل راه الحمد لله، الا بقى عندك العقل وخانتك الصحة راه الحمد لله، الا خانوك بجوج لا اله الا الله. المهم ما عليناش، الحمد لله، اللهم لك الحمد. يا خوتي يلا غنبدا معكم عاوتاني. واحد الظروف صغيور صافي ساليناه، مشى نحيدوه. ودابا وصلت ولادي للمدرسة وجيت وتكيت شوية حيت ما عندي ما يدار، وفقت دابا وهنا عمرت ليهم اتاي، عمرت ليهم اتاي باش يفطروا يتغداو. انا ولادي ما كيفطروش مع الصباح، كيمشيو بلا فطور، ما كيبغوش يفطروا ليا، كنعيا نقتل فيهم ما كيبغوش يفطروا ليا. ايوا الطاجين ها هو، الطاجين ها هو راه بقى من السحور، بقى من السحور، غنديروا ليهم دابا يسخن باش ياكلوا شوية. غادي يجيو فيهم الجوع في الحقيقة. ايوا خوتي انا درت دابا ليهم الطاجين كيسخن، ايوا غنمشي باش نوجد ليهم، هما دابا غيكونوا جايين باش نحط لهم ياكلوا شوية. ايوا دابا جيت نحط لهم شي تاع الحلوة. انا ولادي الحلوة صافي شي تخربيق، شي تخربيق تاع الطاجين دابا رانا سخنته، ما غاديش ياكلوه، ياكلوا منه شوية ولا غياكلوا. الدريه غتاكل الحيمات صافي، الدري ما تياكلش اللحم، ما غياكلش فيه، هو حط ليه هذه الحلوة صافي كلشي عنده صافي، هو الحلوة وهي هي عينيه. تيعجبني الحال نوجد ليهم، نحط لهم فوق الطبلة يدخلوا معايا يشوفوا فوق الطبلة يعجبهم الحال، والا دخلوا ما عجبهمش الحال ما كيعجبنيش انا الحال. ها هما جاو وقيله. ايوا ها حطيت لهم الحليوات، ها هما الحليوات حطيتهم ليهم اللي تيبانوا. ايوا غنحط لهم دابا في الطبيسيل. ايوا البراد واتاي ما شهيتكم. ما شهيتكم، تا انا رانا كنتشهى. اللي صايمين واللي ما صايمين رانا ما شهيتكم، حيت انا راني مقطوعة. انا اليوم راني مقطوع ديما، دابا راه 5 ايام اليوم وحنا مقطوعين. ايوا خوتي انا تنوجد لولادي دابا ما ياكلوا، كنعمر ونعاود نرجع، تيجيب لي الله ويلي واش انا بغيت ناكل ولا. ايوا هانا وجد دابا، ها هو، ها فاطمة الزهراء جلسات، ها الياس تا هو يلاه جاي. يلا الياس نوض نوض تاكل فوكاش دوز دوز تاكل. يلا انا حطيت لهم حليوات، ها الخبز، طاجين، اتاي. فاطمة الزهراء درك الجوع. يلا كولي، يلا قطعي الخبز. صايمه اختي علاش؟ ايوا انا دابا كنغسل الحوت، ها هو، ها هو الاخر راه مصايب، وصايبته عند مولاه، صايبو ليا صافي. دابا غير غنغسلو صافي. ايوا انا درت سميتو ديال البيتزا كطيب، درت هذيك كطيب ها هي. حتى طيب باش تبقى ليا غير الفلفله. هاد المرقه كاملة غتشربها، تبقى ليا على الفلفله، وغادي نشرمل عاد الكفتة بوحدها، وعاد غندير الكفتة غنشرملها بوحدها هي والزيتون. هذه غنديرها دابا حتى ما تبقاش فيها هاد المرقه كاع، المهم طيب صافي. ملي غادي طيب وعاد غادي ندير هاد الكفتة وهاد الشيء نشرملهم بوحدهم. ايوا ان شاء الله الحريره هي كطيب، ها هي. ايوا ها هو كلشي دابا وجدته، ها هو الحوت، ها هي بيتزا مسمن ديال الشحمه، ايوا الشباكيه وطميرات والحوت صافي والحريره والبيض باقي ما طابش، يلا غنحطو، والاذان راه اذن. ايوا بالصحة وبالراحه.